أحببت شيئين في الحياة، أحببت دولتي وكنت السبب في أن أقتلها أرطغرل. كل سأقتلك سعد الدين. يا بني كن ألب. أمير سعد الدين، هل أنت من قتل سلطاننا؟ تسمع أذنك ما يخرج من فمك جون ألب؟ قل الحقيقة دون كذب. هل أعلنت أنك وريث للعرش؟ أنت مكلف بأن تطيع كل أوامري. نعم، وأنا حقي، وأنت ستطيعني الآن وستقتل أرطغرل. هيا أنت. هذه سيد أرطغرل، هذا الكلب قد أصبح من عديم الأصل. والدك عصاني أيضا، ووالدني أنا من رباك، لكنك أنت أيضا لم تطيعني. خطير، وأي خطر. كرسي السلطنة، جلالة السلطان المعظم سعد الدين. لقد دمك الأسود من صلبك الأسود، وسوف يروي التراب الأسود.